النهارده انا جايبه لك اسهل طريقه للمذاكره في اقل وقت ممكن. الطريقه القديمه بتاعت انك ترزع لك 4-5 ساعات مذاكره ورا بعض دي العلماء اثبتوا فشلها. ليه بقى؟ لانهم اكتشفوا ان المخ بيجمع فتره معينه بس من الوقت، بعد الفتره دي المخ بيفصل، فاي معلومه بتتقال كانها ما جاتش. امال نعمل ايه؟ طريقه الطماطم. الطريقه دي بتقول ان انت تحدد وقت المذاكره ب 25 دقيقه بس، بعدها منبه الطماطم هيرن. ما عندكش منبه طماطم؟ منبه الموبايل، اي منبه، ما تتحججش. بعدها تاخد 5 دقائق راحه وتفضل تعمل الموضوع ده 4 مرات ورا بعض. في الاخر تاخد بريك طويل بقى شويه، نص ساعه لساعه الا ربع، وترجع تعيد تاني نفس الكره من الاول، وبكده تخلص مذاكرتك وما تحسش بالملل. بس خد بالك بقى من حاجه وانت بتعمل طريقه الطماطم دي، تبقى محدد في وقت المذاكره. يعني ما تقولش انا داخل دلوقتي اذاكر منهج الفيزياء، كده هتسرح منك ومش هتعرف تلمها. تقول انا هذاكر ال4 صفحات دول او هحل ال10 مسائل دول. طب ووقت الراحه ال5 دقائق دول تعمل فيهم ايه؟ كوبايه شاي، تقف في البلكونه تشم هوا، تمرينات استرتشات كده تجري الدوره الدمويه. انما بقى ما تلعبش في التليفون ولا تشوف التلفزيون ولا تكلم صاحبك فون. ايه ده، انا بقول شعر. اعمل الطريقه دي وادعيلي.